السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة للسؤال اللي هو بيقول الصنفرة المستخدمة في دهان السيارات ايه هي؟ من اول بقى مرحلة تنزيل المكسور، صنفرة المعجون، صنفرة الفيلر، بعد ما نرش العربية عاوزين نصنفر الدهان النهائي او الورنيش ونلمع يعني بكام، لان كل مرحلة بيكون ليها خشانة معينة ما ينفعش اللي احنا نقل عنها او نزيد عنها عشان خاطر ما نسببش مشكلة بعد كده، حتى لو ما ظهرتش في وقتها، لان ممكن تسبب مشكلة تظهر بعدين بعد ما العربية تترش، تلاقي بعد كده الدهانات بدأت ان هي يحصل فيها التمدد بتاعها وتهدى على الخرابيش، تبدأ الخرابيش بتظهر في الوان يعني بتبدأ اللي انت تسحق وتلمع فيها. الحمد لله الامور عامة يعني بشكل عام لو ظهرت معاك بسبب عدم الالتزام بالصنفرة بشكل سليم، بتبدأ اللي انت تصنفر مكان الخربشة اللي ظهرت دين وتلمعها يعني. وده بيكون في معظم الالوان ان شاء الله مفيش مشاكل، ولكن مش من المفروض اصلا ان المشكلة دي تظهر. ندخل في الموضوع كده على بركة الله. الصنفرة ايه هي الصنفرة؟ سواء بقى هنشتغل بالمية او سواء هنشتغل على الجاف، لان في انظمة مائي وانظمه على الجاف. والانظمه المائي بالنسبه لدهان السيارات اللي بيقول لك اشتغل بميه، بيقول لك اشتغل بميه من اول مراحل الفيلر، لكن ما بيقولكش اشتغل بميه في مراحل المعجون. المعجون شغل على الجاف، شغل على الجاف، لان الميه ممنوع الميه توصل على الصاج، وعلشان خاطر ما تسببش مشاكل يعني في الصاج وكده. ده بندخل في الموضوع بتاعنا. الصنفره كل صنفرة بيكون ليها رقم. يعني احنا عندنا في دهان السيارات الصنفرة دي في منها خشنات كتيرة جدا، يعني اللي شفناه في 40 دي خشنة جدا. كل ما علينا بالرقم لغاية مثلا وصلنا 140 240 1000 2000، كل ما النعومة بتاعت الصنفرة زادت، كل ما الرقم كان أقل كل ما الخشانة كانت عالية. ان شاء الله الموضوع هيكون من وجهة نظر السيستم زي ما اتقال لنا في دورات او الصنفره تتم بشكل ازاي وايه الموضوع دون. وهنتكلم بردك بفكره بسيطه كده عن لو ما التزمناش ايه اللي ممكن يحصل. الصنفره رجاله معنى رقم 40 ده بيكون عدد حبيبات الرمل او المواد اللي مصنع منها في كل بوصه. يعني كل بوصه البوصه 2 سم ونص، مثلا 40 يعني في كل بوصه في 40 حبايه من المواد دي. انا بصراحه ما عدتهمش، ولكن يعني بنقل لكم الموضوع زي ما اخدناه. تمام كده. طيب صنفرة 200 يعني 200 حباية من الخامة المصنع منها الصنفرة لكل بوصة مربعة. وطبعا يعني كل ما الحبيبات كانت اقل كل ما بعدت عن بعضها، كل ما كبرت كل ما كانت بتاكل اكتر، وهكذا. طيب الصنفرة بقى نشتغل بيها ازاي؟ صنفرة 40 عاوزين نشيل الخشانة بتاعتها، بنبدأ اللي احنا نزود 100 درجة او 80. وانا شخصيا بصراحه بفضل ال 80. ليه؟ لان الصنفره ال 40 خشنتها عامله كده. طب اللي هيشيل خشناتها ايه؟ لو دخلنا بصنفره 2000 هنقعد نصنفر، مش هتشيل خربشتها طبعا، مش هتشيل، لان دي حاجه خشنه جدا وحاجه ناعمه جدا. طيب الصح بتاعها ايه؟ 100 نزود على ال 40 100، يبقى صنفر بصنفره 140. طب لو زودنا 200 درجه صنفره، يبقى على الصنفره ال 40 يبقى 240. ايه بقى اللي هيحصل هنا؟ هو مش يعني مش هتشيل الصنفره زي ال 140، يعني ال 240 هتبقى انعم من ال 140، فبالتالي مش هتحوق في الصنفره ال 40. لكن هل معنى ان ال 240 مش هتشيل ال 40؟ لا هتشيلها، ولكن ايه؟ هتاكل منك اكتر من ورقه صنفره يعني. فعلشان خاطر كده السيستم يقول لك لا، انت صنفرت ب 40، يبقى المرحله اللي بعديها تزود 100 او 80، يعني 140 او 120. تمام كده. واللي بنفضله بصراحه ال 120. طيب ادي كده
الموضوع بتاع هنرتب بقى نفسنا ازاي. والكلام ده مش بشكل عام، الكلام دون بيكون في مراحل الصنفرة اللي هي ايه، المعجون، في اوائل مراحل الفيلر، يعني لغايه صنفره 1000. لكن ممكن بعد الصنفره ال 1000 عاوز انعم ال 1000، مش لازم تدي 1200، لا ممكن تخش 2000 او 1500. ليه؟ انت وصلت لمراحل الصنفره الناعمه خلاص، مش محتاج اللي انت تقعد تنط 100. كل ما عليت بالنعومه كل ما ممكن تقفز بال 200 وال 500 وال 1000 وال 2000 كمان. يعني ممكن بعد الصنفره 3000 تضرب 6000، واخد بالك؟ مش لازم اروح اضرب 3100، ده لو في صنفره 3100. يعني هتلاقي اللي بعد منها لا 3000، هتلاقي ممكن 4000 5000 بيضربوا هم في التصنيع كمان بالالف، لان هي مش ضروري انك 100 درجه في النواعم دي يعني، ولكن في الحاجات الخشنه تحت جدا لازم تلتزم بال100 وال80 درجه. وقلنا ليه؟ لانك هتشتغل هتنعم معاك لو قفزت بال300 او ال400 درجه، ولكن هتاكل منك ورق صنفره كتير، هتلاقي ورقه الصنفره بتدبل معاك بسرعه. طيب صنفره بقى العربيه، عاوزين نشتغل في العربيه، هنشتغل بالميه. تنزيل المكسور بيكون معروف، صنفره 120 220، وتبدا اللي انت تمعجن المعجون بتاعك. طيب عاوزين بقى نصنفر المعجون. يعني تنزيل المكسور يا رجاله المقصود بيه ما هو ملوش صنفره محدده، يعني انت ممكن تنزل مكسور بصنفره 220 واحيانا 120 على حسب العربيه اللي في ايدك. هل هي فيها معجون كتير، عباره عن عربيه فابريكا ما فيهاش اصلا معجون، بتبدا اللي انت تصنفر المكان اللي انت هتمعجنه بصنفره 220 وتبدا اللي انت تمعجن، او 120 وتبدا اللي انت تمعجن. في عربيات بتكون محتاجه صنفره 80 100 وهكذا. فتنزيل المكسور مش قاعده ثابته فيها. طيب المعجون بقى، المعجون لو انت مدي معجون كتير ممكن تخش بصنفره 80. طب لو مدي قشرتين ناعمين او قشره حلوه ممكن تخش بصنفره 120. برضك مش ثابته، على حسب الفيلم اللي انت نازل بيه بكميه المعجون. ولكن المعروف بنبدا مثلا بصنفره 80، بعد ال 80 يبقى 180، واحنا بنفضل ننط 100 درجه، بلاش 100، يبقى 150. طب بعد ال 150 250، واللي احنا بنفضله لا 220 او 240. وبعد ال 240 320 300. صنفره المعجون ب 320 ابدا اللي انت طبق فيلر. ده حسب انظمه دهانات السيارات. يعني انظمه دهانات السيارات، الشركات اللي صنعت دهانات السيارات بتقول لك اشتغل بالسيستم ده، ما تزودش عن 100 درجه او 80 درجه. طيب هنيجي بالصنفره ال 80 هنخش على ال 240 على طول، وهنمشي ايدينا على المعجون هلاقيه ناعم. لو انت فعلا مصنفر صح ماشي خلاص، هي اكيد كانت معاك صنفره 240 كتير. لكن لو انت نعمت السطح، ادي الخربشه بتاعت ال 80 اهي، انت ممكن تخش بال 240 تشيل خربشه ال 240. طبعا 240 لا سنون، لكن لسه هتيجي تمشي ايدك كده بقى يوصلها بقى هنا بقى ايه ال 180، هي اللي بتقدر تشيل الخربشه دي وتخلي لك فعلا السطح ناعم. ولكن ال 180 نفسها بتعمل ايه؟ خربشه. محتاجه بقى ال 240 او ال 280 تشيل خربشتها. بعد كده ال 320 نفسها بتسيب خربشه، بس خربشه ناعمه جدا مناسبه ان الفيلر او الاساس ينزل اللي هو يلتصق ويمسك بيها، مفيش اي مشاكل. ده كده بالنسبه لمراحل المعجون. طيب بطلنا بقى الفيلر الاساس على الصنفره ال 320، الخشانه بتاعتها مناسبه جدا ان الفيلر. طبعا لو قعدنا ننعم في المعجون اكتر من كده مش هيكون جيد ان الفيلر يمسك عليه، علشان خاطر ما يسببش يعني مشكله تقشير بقى او كلام من ده. فهي 320 معروفه بالنسبه لانظمه دهان السيارات، انت تطبق عليها الفيلر بتاعك مفيش اي مشاكل. طيب طبقنا الفيلر، عايزين نصنفر الفيلر. صنفرة الفيلر بتكون الشغل ده وانا رجاله، ده بالنسبه لغايه وقتنا هذا سواء بالميه او على الجاف، لان في ناس يعني بتحب انها تشتغل بميه، ولكن يفضل هنا انك قبل ما تمعجن على الصاج
تبدا اللي انت تنزل بايبوكسي برايمر، يعني تصنفر الصاج، بعد كده تغلف الصاج بالايبوكسي برايمر، وبعد كده تسيب الايبوكسي برايمر ينشف، يجف، يتصلب تماما. مهم جدا الايبوكسي ينشف جامد يا رجاله، ياخد الوقت بتاعه الكافي في الجفاف، لان العوامل الجويه لو الجو مش يعني ممكن يكون الجو ساقع او حاجه ما ياخدش الصلابه بتاعته كفايه. مهم جدا الايبوكسي ينشف، لان الايبوكسي لو ما جفش جفاف سليم ممكن يكون مكتوب على العلبه ينشف بعد 20 ساعه. هو يقصد 20 ساعه عند درجه حراره معينه، درجه حراره 30 مثلا، انت تعيره عن درجه حراره 10، هو كده ما حصلش فيه الجفاف الكامل. فمهم جدا تراعي ان البوكس يجف جفاف كامل. بعد كده بتصنفره وتبدا ان انت تطبق المعجون، بحيث المعجون اخترق الميه، اخترقت المعجون، بتلاقي الايبوكسي ما بتقدرش ان هي توصل للمعدن يعني او الصاج. وبعد كده بتبدا ان انت تنفض المعجون كويس قوي. في ناس بتسيب العربيه يوم او 2 في الشمس عشان تطلع الرطوبه اللي فيها، وتبدا بعد كده ان هي تطهر بقى وتطبق الفيلر، وده هيكون كويس. وحاجه مهمه جدا برضك في خربشه المعجون، عشان تتاكد ان خربشه المعجون واحد، في حاجه اسمها الجايد باودر او البداره. دي عباره عن ايه؟ ادي خربشه المعجون اهي، الصنفره ال 80. قبل ما يصنفر بال 180 بيكون في حاجه زي بودره كده، بداره كده، بنمشيها كده على المعجون، بيكون فيها اكسيد اسود كده، بيبدا ان الاسود ده ينزل هنا اهو في الخربشه. واحنا بنصنفر عمالين ناكل بالصنفره ال 180 على ال 80 مثلا، طول ما الاسود ده موجود جوه الخربشه بيبان لعينينا ان احنا ما صنفرناش بال 180 صح، لسه ما وصلناش هنا اهو. اول ما المعجون يبدا بقى الاسود اللي عليه يروح، يعني نعرف ان الخربشه كده اتشالت بشكل سليم. ونبدا اللي احنا نعمل ايه بقى؟ نجيب البداره على ال 180 عشان البودره تقعد جوه خربشه ال 180، ونبدا نقوم شغالين بكام؟ بال 280 او ال 250 نصنفر. اول ما نلاقي الاسود بيروح نعرف ان الخربشه كده بدات ان هي ايه، يعني الموضوع مش هيكون مهم قوي مع المتمرس او اللي فاهم، ولكن هي كويسه جدا البداره او الجايد باودر دي، خصوصا في الحاجات اللي زي كده واماكن السوك. ومهمه جدا برضك يعني بعد ما نطبق بقى الفيلر، بعد ما نطبق الفيلر هنا بقى هيبدا يظهر اختلاف ما بين الصنفره على الميه والصنفره على الجاف، اختلاف بسيط. بنجيب بردك البداره دي ونمشيها على الفيلر، ليه؟ بحيث ان في اي نتوءات صغيره في الفيلر، تنفيسه في المعجون، تلقيطه صغيره، بيبدا الاسود ده او البداره دي تقعد جواها. واحنا بنصنفر، بعد ما نصنفر فيلر بنلاقي الحته دي لونها اسود، ليه؟ البودره نفسها لونها اسود قاعده جوه. بنعرف ان المكان ده كده عاوز ايه؟ يتلقط. بنلقطه بالمعجون اللي هو الفاين، الكومبي الفاين، او المعجون الجليزي الفاين اللي هو الخاص بالفيلر، معجون حبيباته صغيره جدا، بيبدا ان هو ينزل في اصغر الاماكن دي وما بيعملش معاك مشكله يعني. يبدا ان هو يظهر لك فتطبق المعجونه بقى اللي هي الطلاقيط دي، الكومبي دي. هنا ممكن تشتغل بالصنفره الميه على الفيلر، وده في انظمه سامحه بيه عادي جدا تشتغل بعد الفيلر بالميه. ليه؟ الفيلر حبيباته صغيره ما بيعديش الميه ان هي توصل للمعجون. طيب الصنفره بقى على الميه، الصنفره على الميه المعروف والمسموح بيه صنفره 400 بالميه، بعد ال 400 600، بعد ال 600 800. بص هنا بننط بال 200 درجه ازاي. ومهم جدا تستخدم البداره او الجايد باودر دي عشان تبين لك اللي انت شلت الخربشه بشكل سليم. لكن على الميه ممكن تلاقي البداره دي بتنزل. فميزه الجاف هنا بصراحه في حاجات كتير الجاف يعني افضل من الميه بكتير في مراحل كتيره جدا، خصوصا ان ده ينفع تشتغل بمكنه ينجزك، لكن ده ما شفناش مالوش مكنه على الميه، ده لازم يكون يدوي، وشغل يدوي بياخد وقت ومجهود ومتعب يعني في الشغل بتاعه. حتى في السوك لما تيجي تعمل سوك على الجاف اسهل انك تعملها بالجاف من الميه. ليه؟ الميه ممكن تخلي لك اللزق يقع، وخصوصا لو انت حاطط صابون في الميه او حاجه بتساعد ان اللزق ده يفك وما يمسكش. لكن على الجاف اللزق بتشده على السوك وتشد بالقلم والرصاص، وده كلام مشروح عملي هتلاقيه عندكم على القناه. فالصنفره بالميه نبدا اللي احنا نصنفر بصنفره 400، بعد كده 600، بعد كده 800. وممكن تشتغل ب 800 لو الفيلر ناعم معاك على طول ب 800، يعني مش لازم 400، ممكن 600 وبعد كده 800. يعني هل مش هينفع 800 بعد ال 400؟ لا هينفع، بس ايه؟ تكون مركز وانت شغال اللي انت شلت الخربشه بتاعه الصنفره ال 400، لان 400 برضو حاميه. وممكن تشتغل ب 320، صنفره 320 نشتغل بيها
يعني مش لو الفيلر معاك تقيل وانت مدي فيلر كتير ممكن بصنفره 320، بعد كده 400 600 800 او 400 800 زي ما قلنا. ودايما تراجع علبه الفيلر، علبه الفيلر بيكون مكتوب عليها الفيلر ده بيتصنفر بصنفره كام، صنفره 800 صنفره 1000 بالميه، ولكن المعروف بتكون صنفره 800 بالميه. طب على الجاف، على الجاف ممكن اللي انت تصنفر ب 320 على الجاف، وبعد ال 320 400، وبعد كده 500 بيكون مكتوب هنا ب 500، يعني ده صنفره 500، كل الصنفره بيكون مكتوب عليها صنفره 500 او 600. بردك علبه الفيلر بيكون مكتوب عليها لو هتشتغل بالميه او هتشتغل على الجاف. بالميه هتلاقيه بيقول لك 400 او 600 او 800، يعني 400 بعد كده 600 بعد كده 800. لكن ما تقعدش تنعم اكتر من 800. ليه؟ لو نعمنا اكتر من 800 1000 1200 2000 3000 انت كده خليت السطح عباره عن ازاز، هتيجي ترش الدهان النهائي مش هيمسك، هيقشر. ولو صنفرنا بال 320 ورشينا الدهان هتلاقي الخربشه بعد الدهان ال 320 باينه. طب لو عملنا بال 400 والامور مشيت بعد كده هتلاقي الدهان مع التمدد والوقت والحراره بدا ينزل في الخربشه بتاعت ال 400، تلاقي الصنفره بتاعت ال 400 ظهرت بعد الدهان وعملت لك شكل مش لطيف، محتاج اللي انت تصنفره وتلمعه. ممكن مع الصنفره والتلميع يكشف لان هي خربشه الدهان بدا ان هو ينزل فيها، فبدات ان هي الخربوش يهدى، فممكن مع السحق والتلميع يسبب لك مشكله. ولكن ان شاء الله سحق وتلميع او هتلمعها، ولكن مش من المفروض ان المشكله تكون موجوده. انت هتصنفر ب 800 وترش ان شاء الله الامور هتبقى تمام. على الجاف هتصنفر ب 400 على الجاف، وبعد كده 500 وان شاء الله الامور هتبقى تمام. وممكن 600 مفيش اي مشاكل بردك، بشرط انك ترجع دايما للنشره الفنيه او الدعم الفني الخاص بالمنتجات. طيب صنفرنا هنا بصنفره 800 ورشينا الدهان النهائي اللي هو بقى سواء بسكوت ورنيش او بويا ساده، وهنا صنفرنا بصنفره 400 بعد كده 500 ورشينا الدهان النهائي. عاوزين بقى بعد ما رشينا الدهان النهائي نلمع. مهم جدا قبل التلميع العربيه تكون خدت حراره في الكابينه، يعني العلبه بتاعه الدهان مكتوب عليها بيقول لك الدهان ده بينشف بعد 12 ساعه عند درجه حراره 20 او 30، وبعد 45 دقيقه او نص ساعه عند درجه حراره 60 او 70. الافضل انك تدي درجه حراره افضل من انك تقعد 12 ساعه. ليه؟ الحراره هي اللي بتصلب الدهان صح. والسحق والتلميع دايما بنفضل حتى لو هتدي حراره السحق والتلميع يكون بعد يومين ثلاثه. ليه؟ الدهان يكون جف، لان مهما كان دي كيمياء بتاخد وقت في الجفاف بتاعها. يعني لو رجعت الدعم الفني دايما هيقول لك الجفاف الكل بيحصل ممكن بعد 100 ساعه او 150 ساعه وهكذا. ولكن هل مش هينفع نصنفر بعد الوقت ده؟ لا هينفع، ولكن الافضل تسيبها فتره اطول. لكن ينفع عادي جدا مفيش اي مشاكل، وده اللي مدون على المنتجات. ولكن مش من المفروض ان يكون في سحق وتلميع. المفروض بعد ما العربيه تترش يكون في دست على قد رزاين اصحاب الصنفره ال 2000، الصنفره ال 2000 او ال 2500، يعني دي صنفره ناعمه جدا. في منها 2500 بقى انعم، 3000 انعم، ولكن 2000 مناسبه جدا، هتشيل لك اي دست او اي تراب على قده وتبدا اللي انت تلمعه على قده، هتكون كويسه جدا بالملمعات بقى اللي هي البولش والكومباوند اللي مشروحه في حلقه لوحدها ان شاء الله نسيبها لكم في التعليق المسبب بتاع الفيديو ده، الفرق بين البولش والكومباوند وازاي نلمع. هتلاقوا الفيديو ان شاء الله بردك نظري وعملي موجود عندكم في التعليق المثبت. فهي الصنفره ال 2000 او ال 2500 تبدا اللي انت لو عايز تطفي القطعه تطفيها او تنقي على قده وتلمع وكده ان شاء الله الامور هتبقى تمام يعني. بس كده الحمد لله الفيديو تمام يا رجاله، واللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات. طب هل ممكن اخش ب 3000؟ انت ممكن وممكن ما تلمعش لو انت الشغلانه معاك نضيفه، مش شرط انك تلمع اصلا يعني. ما تنسوناش في الدعاء يا رجاله، وبنأكد اللي عنده اي اضافه اي استفسار دايما تابعوا التعليق المثبت يا رجاله، عشان لو هتسيب سؤال ان شاء الله او حاجه هنرد عليه بفيديو هنسيبه في التعليق المثبت او الوصف. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.